كما قال لك انصر خوك المسلم ولو بلسان. الجزائر. دابا انت بغيتي تقصد بهذا الكلام هذا، بغيتي تقصد بلا الحوز، وبغيتي دير تدخل اسفي، وبغيتي تدخل القصر. حنا عارفين الجزائر هي اللي عندها العطش، وانتم اصلا معذبين في الارض بلا فيضانات بلا زلازل. كون كان نتوما عندكم الزلازل والفيضانات اللي في المغرب، راكم حريرتكم حريره. سير سير، كمل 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 باش نجاوبك مزيان، كمل. ولو بلسانك ولو بقلبك، وذلك اضعف الايمان. وخوا لا للفتنه، الفتنة نائمه، لعن الله من ايقظها. خوتي، انا شغل هاد الاغنية جاتني معبرة مع الصورة هذه، اللهم لا شماتة في المستضعفين. لا يتشمت، انت بنتي تشمت مستضعفين. اش دابا اش جاب الضعف الزلزال؟ دابا نتوما تتشفاو في صحاب الزلزال، تتشفاو في صحاب في اي حاجة تتشفاو. دابا نتوما اي حاجة خصكم دابا، والزلزال راه حاجة ضرورية تيتكرفس بها الانسان. الزلزال، الفيضانات حاجة ضروريه. ما فهمناش حنا دابا. كلامكم لا يؤخذ بعين الاعتبار، لخاطرش هاد الناس ما عندهمش connexion، يعني انت ماكش connecté من. سمعوا غير المقطع خوتي مع هاد الاخر ونبداو. اسامه، تحياتي لك الغالي. كما قال لك خليني نعيش اللحظة ولا نشربها حليب، خليني نعيش اللحظة ولا نشربها حليب. ديجينات، تحياتي. انتم ما عندكمش الحليب الى حليب، انتم بعدا اصلا عندكم الحليب اش تشرب؟ ما عندك ما تشرب. والله الا شيء مؤسف، امر مؤسف. انا مازال ما شفتش واحد لاجئ في الوطن نتاعه وفي مخيمات، مساكين بلا مؤونة، الجوع، وفي فصل الشتاء البارد، وفي هذه الاشهر المباركة وشهر رمضان على الابواب. هاد الاطفال مساكين كش غادي يصوموا؟ هادو المراركه لبؤات الاطلس اللي تجيو هنايا تبريزونطيو المروك. اودي الاطفال راه عندهم حبابهم، عندهم عائلتهم، كاينين مخيمات دايرين، كاينين اللوطيلات، اللي لاباس عليه راه غادي يمشي للوطيل. اش من جوع واش من، ودابا انت اش تخربق دابا؟ دابا انت الكرغولي، دابا مثلا شي بلاد في الجزائر الا ضربها الفيضان وضربها الزلزال، تا هما راه بحال تا هما غادي يخويو البلاد. اللي عنده حبابو في العاصمة غادي يمشي لها، اللي عنده حبابو في قسنطينة غادي يمشي لها، اللي عنده حبابو في بن عباس غادي يمشي. يعني هاد الامور هادي عادية. يعني دابا انت تتكرغل علينا ولا ما فهمتش انا شنو تتفهم؟ اش من جوع واش من، وانتوما يا الكرغولي سي شوف دابا بلادك هي الاولى، وانتوما بلا زلزال بلا فيضان وعندكم الجوع. واش تخربق عليا دابا انت؟ اش تهضر؟ وانتوما بلا فيضان بلا والو عندكم الجوع. الشيوخ ديالكم تنشوفوهم دايرين الطوابير. ياك سميتو القصر الكبير جاهم الزلزال عادية، الناس قالت لهم خويو، قالت للمواطنين قالت لهم خويو. زونطيو المروك. اودي الاطفال راه عندهم حبابهم، عندهم عائلتهم، كاين مخيمات دايرين، كاين اللوطيلات، اللي لاباس عليه راه غادي يمشي للوطيل. اش من جوع واش من، ودابا انت اش تخربق دابا؟ دابا انت الكرغولي، دابا مثلا شي بلاد في الجزائر الا ضربها الفيضان وضربها الزلزال، تا هما راه بحال تا هما غادي يخويو البلاد. اللي عنده حبابو في العاصمة غادي يمشي لها، اللي عنده حبابو في قسنطينة غادي يمشي لها، اللي عنده حبابو في بن عباس غادي يمشي. يعني هاد الامور هادي عاديه. يعني دابا انت تتكرغل علينا ولا ما فهمتش انا شنو تتفهم؟ اش من جوع واش من، وانتوما يا الكرغولي شوف دابا بلادك هي الاولى، وانتوما بلا زلزال بلا فيضان وعندكم الجوع. واش تخربق عليا دابا انت؟ اش تهضر؟ وانتوما بلا فيضان بلا والو عندكم الجوع. الشيوخ ديالكم تنشوفوهم دايرين الطوابير. ياك سميتو القصر الكبير جاهم الزلزال عادي، الناس قالت لهم خويو، قالت للمواطنين قالت لهم خويو. اللي مشى عند حبابو راه مشى عند حبابو، اللي مشى عند اهلو راه مشى عند اهلو. سير كمل. على اساس سويسرا نتاع افريقيا، وجايبين العقليه نتاع الحمايه مشورانا متعايرين. دابا سويسرا ديال افريقيا دابا دايره لهم في دماغهم الشطاط، خارقه لهم في دماغهم. سويسرا ديال سويسرا ديال l'Afrique، عندنا الثلوج، عندنا اي حاجه بغيتيها، الغابات، عندنا. الا بغيتي تشوف سويسرا تشوفها في المغرب. هذه بشهاده مؤثرين اوروبيين. في كاس افريقيا راه جاو مؤثرين تا من جنوب الصحراء، جاو وشافوا بعينيهم وقالوا لك المغرب سويسرا افريق، ابني بالقرموط الثلوج. نتوما دابا الكراغله ما عارفين حتى المغرب شنو فيه، وعياو مؤثرين بين لكم الحقيقه ديال المغرب، ما بغيتوش تفهموا. يعني راسك انت اصلا عندك راسك كي راس البغل، وهاكا نتوما اصلا مجلجين. يعني الكراغله نتوما عندكم واحد العقل في شي شكل، لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. ما بقاتش قضية تاع معايرة ولا قضية تاع فقر، ولا هذه قضية تاع إبادة. هادو دروك راهم كما خوتنا تاع غزة، كما نصرنا خوتنا تاع غزة ولو بالشعارات. قال لك الشعارات، قال لك نصر خوتنا غزة الشعارات. ما فهمتش انا والله، ما فهمتش دابا، ما فهمتش انا الكراغله هذا غادي يسطيونا شي نهار، غادي يحمقونا وحق الله العلي العظيم. شي نهار غادي نتسطاو مع هاد الكراغله. اش غتنصر في الحوشيمه؟ واش غتنصر في القصر؟ والقصر هو ما عندك ما تنصر في القصر، هو راه عندهم محلات ديالهم سامحين فيهم، عندهم فلوسهم، عندهم اي حاجه. الناس راه مشات، هادي عايش في كازا، هادي شاد لوطيل، هادي كرا. اش تخربق؟ اش تنصرهم؟ كيفاش تنصرهم الشعارات؟ ولا وهادوك الشعارات يزيدهم في طيزك. انا من عندي دوك الشعارات يزيدهم في طيزك. يا تنصر فيهم فلسطين، ولا غادي تنصر فيهم الاسفي وهادشي ديال القصر. ما فهمتش انا والله، زعما نتوما الكراغله فيكم غير الزلط والتفرعين والهضره الخاويه. ننصروا خوتنا تاني المستضعفين، سكان القصر الكبير وسكان الحوز، ومازال كرغولي. غادي نهضر معاك انا بواحد الهضره ديال المنطق. سكان الحوز راه وقفوا معاهم المغاربه هادي سنين. سكان الحوز فات هذيك الازمه ديالهم. سكان الحوز راه بقى الحليب مشتت، بقى الملابس مشتته في الارض. سكان الحوز راه ولاو الناس يبنيو لهم. سكان الحوز راه تكلفات بهم جمعيات، وتكلفوا بهم بزاف ديال الحوايج، وتكلفات بهم الدوله. داكشي بصمت. سكان الحوز ما فهمناش. سكان الحوز تا هما ناس الزلزال، الزما دازت. ما فهمتش الكراغله دابا. سكان الحوز نساو، وسكان الحوز جالسين عايشين العيش ديالهم الكريم، واللي خدام راه خدام، اللي خرج راه خرج، وهادو مازال شادين حتيز ديال الحوز. يعني باش تعرف الكرغولي 10 في عقلو. سير كمل.